Qu'est-ce que tu fais dans ma maison؟ المرأة دخلوا لها les Africains بيت نومها. هاي تفرج معايا، المرأة دخلت، شوف تلقى. Monsieur, mon frère, c'est ma maison. لا حول ولا قوة. Qu'est-ce que tu fais dans ma maison؟ هذا اخر ما صدر، تكون قاعد داخل لدارك تلقى راجل داخل مبدل حوايجه وقاعد في بيت النوم متاعك، عادي، هيك ولينا نعيشوا في البلاد. Comment tu es entré ici؟ Parle avec moi. Tu es qui؟ Pardon؟ يا السيد قاعد راقد. Qu'est-ce que tu fais dans ma maison؟ Tu es qui؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ليه مبدل دبشه؟ مبدل دبشه. ولينا نعيشوا جونا باهي، تدخل لدارك تشوف لمارك هذم. يعطيكم الصحة، فينهم المطالب بتاع الشعب؟ كل نهار نحكي وكل نهار المواطن يقوم يحكي رانا ضد الاستوطان، ضد الاستوطان. اشوف فين ولينا. انتم ما في بالكمش الدولة تسمع من هنا وتخرج من هنا، كل جمعة يجيبونا قضية اخرى. نحن نحكيو على الموضوع متاع الاستوطان وهما يحكيونا على موضوع اخرى، ها خبز النخالة، ها الجمعة اللي فاتت موضوع الكلب. يا ولدي رانا عنا طلب واحد، انه ما عادش نحبوا الناس هذم يعيشوا معانا في البلاد، راهم ما همش نفس التربية متاعنا. نحن مسلمين، نحن نخافوا ربي، نحن نحشموا، نحن المرأة كي تتعدى تخاف ونحشموا، مش يجيني السيد هذا تدخل المرأة تلقاه راقد في دارها، normal يا أخي. يا دولة فيق، اسمع المواطن متاعك شنو يحب وشنو ما يحبش. شيء نطق بالله، الناس كل كي تبارتاجي خلي يزيد يوصل الصوت، وفي بالنا راهم يشوفوا في les vidéos متاعنا، ولكن هما يعملوا رواحهم ما في بالهمش. الناس كل كي تبارتاجي.